رد زيتكو داليتش المدير الفني لمنتخب كرواتيا على تصريحات وليد الكراكي المدير الفني لمنتخب المغرب بشأن أحلام أسود الأطلس بالذهاب بعيدا في كأس العالم والتتويج باللقب. وقال زيتكو في تصريحات للصحفيين إن منتخب المغرب من حقه أن يحلم بحصد لقب كأس العالم. وأضاف: لماذا لا يفوز منتخب المغرب بالمونديال؟ أعتقد أن نفس الحلم عاشه المنتخب بالمونديال. أعتقد أن نفس الحلم عاشه المنتخب الكرواتي من قبل في النسخة الماضية واستطاع أن يصل للمباراة النهائية ثم خسر أمام فرنسا. وتابع زيتكو: وهناك أحلام تتحقق سريعا وهناك أحلام أخرى تحتاج إلى بعض الوقت ولكن بمقدور الجميع أن يحلم. وتعادل منتخب المغرب مع كرواتيا بدون أهداف في الجولة الأولى للمجموعة السادسة ببطولة كأس العالم المقامة في قطر. وتصدر منتخب المغرب المجموعة السادسة على حساب كرواتيا برصيد 7 نقاط جمعها من فوزين على بلجيكا وكندا وتعادل مع كرواتيا. وتأهل المغرب إلى دور ال1/6 للمرة الثانية في تاريخه، حيث يصطدم بالعملاق الإسباني، بينما يلتقي المنتخب الكرواتي مع نظيره الياباني.